أول مرة خرجنا نطالب بالإصلاح. لفت انتباهنا في ساحة التحرير مصطفى ماهر المتظاهر المميز، ليس بشكله أو أناقته بل بساقيه المبتورتين، وعند الحديث معه تميز أكثر بأسلوبه الأنيق، فتبين أنه حاصل على شهادة البكالوريوس في العلوم السياسية وضحية لتفجير إرهابي جعله قطيع الساقين. ويسعى هذا الشاب للحصول على شهادة الماجستير بالاستفادة من الاستثناء من شروط القبول في الدراسات العليا كونه من ضحايا الإرهاب، إلا أن قانون الاستثناء يعطي الفائدة لذوي الضحايا وليس للضحية نفسها، فجميع الضحايا أموات بنظر من كتب القانون، ولم يكن في حسبانه حالة مصطفى ماهر. خرجت 2014 بنفس السنة تقدمت، لقيت مادة ضمن ضوابط وشروط التقديم أنه يحق لذوي ضحايا الإرهاب مو ضحية نفسه أنه الحصول على الاستثناءات، وهو الاستثناء من شرط المعدل، الاستثناء من شرط العمر، مقعد خاص وحدهم. من راجعة الكلية فهمت أنه المقعد ما يحق لي كوني ميت بنظر الدولة العراقية، وفعلا أنه هذا غباء من المشرعين، حتى أن الوزارة ما نكرت هذا القانون والحد الآن ما زال مستمر. يعني ذوي شنو المشمول به؟ الورثة، الأخ، الأخت، الزوجة، الأم، أما ضحية نفسه ما مشمول. حملنا تفاصيل قضية مصطفى ماهر وذهبنا بها إلى مجلس النواب مركز إقرار القوانين، وسلطنا الضوء على قانون تعويض ضحايا الإرهاب، فتبين الإخفاق في من كتبه، وهناك توجه من قبل البرلمان لتعديل هذا القانون بما يتناسب مع الجرحى من ضحايا الإرهاب. هذا القانون يحتاج إلى تعديل. أعتقد هنالك حالة يمكن ذكرت في الإعلام، قضية الشاب مصطفى، بالتالي هو لم يستفيد من ذلك، وأثار قضية مهمة على أنه هذا القانون يجب أن يكون به تعديل حتى يشمل تلك الحالة. نحن في حالة القراءة الثانية ممكن أن يتداخل السادة النواب لغرض التعديل، وأن نتبنى قضية هذا الشاب باعتبار هي قضية ليست شخصية، وإنما ستكون عامة لكل الشعب العراقي. أكيد يتعدل لأنه هواي بيغبن، وخصوصا أنه المادة 38 من الدستور العراقي المخصصة لذوي الاحتياجات الخاصة تعطي للمعاقين وذوي الاحتياجات الخاصة حياة كريمة، ولكن لحد الآن لم يطبق حرف واحد من هذه المادة، حالها حال أي مادة بالدستور تخدم مصالح الشعب. يعني باختصار أريد أقوله أنه الدستور والقوانين والأنظمة خصصت لصالح الطبقة السياسية. سينتظر مصطفى ماهر التعديل على قانون تعويض ضحايا الإرهاب، وحتى ذلك الحين سيتظاهر في ساحة التحرير كل يوم جمعة مطالبا بالإصلاح. المادة 38 من الدستور العراقي المخصصة لذوي الاحتياجات الخاصة تعطي للمعاقين وذوي الاحتياجات الخاصة حياة كريمة. ليث جوامير، الإشراق.